نعم اتفضلي. انا بس عندي سؤال بقى عن الصداقة. دلوقتي مثلا ولد وبنت اصدقاء او سواء في شله، تمام، بينزلوا يخرجوا مع بعض ويهزروا ويلعبوا وكل الكلام ده، هل ده حرام ولا لا؟ مش حرام. ايه اللي حرام فيه؟ والله شيخي انت وجودك بالبرنامج كلياته حرام حرام. يعني بنت عم تسالك، البنت الشاب بيحسن ينزل مع بنت وهزروا ويفرفشوا ويعملوا، انت جاي عم تمسك لي. ولما تاخذ شهادة من الازهر اخذوا من الازهر، برنامج لعلهم يكفرون. يعني مع احترامي عندنا بمصر بدهم فتح السلام اول وجديد. ولو حد شتمني وانا رديت له الشتيمة بس بزيادة، هل ده حرام؟ الزيادة دي مكروهة. عم بقول له اذا شتمت حدا واذا رديت الزيادة، لانه نحن هون بروح على البقالة بشتري بتاع مثلا بشتري الشري، يعني اذا اخذت فوق طاقتي يكون حرام. ما شاء الله يا شيخ، الله يهديك بس يا شيخ. يعني اليوم جيل هذا معتمد عليك، شايفينك كقدوه انت. يعني كيف انت عم تحط عينك بعين الاولاد عم تسوي المسخره اللي عم تساويها؟ يعني ما بدي احكي شيء، البرنامج يقول هون برنامج الامر بالمنكر والنهي عن المعروف. بالاخر الله يهديك يا شيخ، ايش نحكي معك؟ ما عم نعرف. اذا اكتبوا لنا بالتعليقات ارائكم، اشتركوا بال like واتبعوا القناة.